السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نشوفوا لا سويت ديال الترويزيام شابيتر لو ستاتيو دو كوميرسون. في لو شابيتر في لا فيديو اللي قبل كنا وقفنا في الكا دانترديكسيون وقلنا بانه كاينين دي بيرسون اولا كاينين دي انستيتيوشن اللي هما انترديت انهم يديروا اون اكتيفيتي كوميرسيال يعني هما ils sont privés de la liberté d'entreprendre. من بين هاد الناس اللي هما يعني interdit de faire le commerce, d'exercer une activité commerciale. كاينين les étrangers قلنا يعني الأجانب، كاينين les associations يعني les associations يعني الجمعيات، كاين les syndicats اللي هما النقابات، وكاين les fondations و etc. il y a plusieurs يعني exemples. المهم قلنا هاد لي بيرسون ils sont privés de la liberté d'entreprendre، يعني ما يمكنلهمش اون باراليل ديال لاكتيفيتي برينسيبال ديالهم انهم يديروا اون اكتيفيتي كوميرسيال. دونك ندوزو دابا لي ليميتاسيون كونفونسيونيل. لي ليميتاسيون كونفونسيونيل عندهم علاقه باي يعني كونطرا انتر دو يعني كونطرا انتر دو بارتي اللي فيها l'une des parties s'engage à ne pas exercer une activité qui puisse faire concurrence à l'autre partie. يعني كتكون كونطرا ما بين جوج د الناس، بحال مثلا لا كلوز دو نون كونكورونس كتكون كونطرا ما بين جوج د الناس، ما بين مثلا واحد لونتربريز واحد لو سالاري كان خدام معاها، بان هذاك لو سالاري منين يعني غادي يخرج من ديك لا سوسيتي غادي يدير معاها واحد الكونطرا غيلتزم فيها انه ما يديرش واحد لاكتيفيتي اللي يمكن لا تعرض الشركه لا كونكورونس، يمكن لا تكون منافسه ديك الشركه. يعني اون برينسيپ جوج لي بارتي كيتفقوا باللي واحد لا بارتي منهم ما غديرش واحد الاكتيفيتي اللي غتكون منافسه لوطر بارتي. ومن بعد لا ترويزيام تيب ديال لي ليميتاسيون كاينه لي ليميتاسيون دي ليميتاسيون ادمينستراتيف. يعني لادمينستراسيون اللي هما الادارات كيمنعوا دي بيرسون انهم يديروا دي زاكتيفيتي اللي هما كيكونوا اكتيفيتي واحد لي زاكتيفيتي محددين الا بواسطه واحد لوتوريزاسيون. يعني انهم كيمنعوا سيغتان اكتيفيتي الا كانت عندك واحد لوتوريزاسيون باش دير هذيك لاكتيفيتي. بحال مثلا لي كافي، لي ريستورون، لي بنك، لي اسيورونس، لي كازينو، مثلا لا فارماسي. بحال هاد التيب ديال المهن خصن ضروري اوتوريزاسيون سبيسيال من عند لادمينستراسيون باش تقدر دير هاد لي زاكتيفيتي. مثلا الا بغيتي دير ان ريستورون خصك تمشي عند لادمينستراسيون يعني كونسيرني بهاد اللي كتعطي لي زوتوريزاسيون باش انك دير هذاك الريستورون، عاد باش انك يمكن لك تدعملو. من بعد غادي ندوزو منين سالينا من لي ليميتاسيون يعني لا ليبرتي دونتربرون، ندوزو لي زوبليغاسيون دي كوميرسون. يعني اي كوميرسون عنده دي دروا اي دي زوبليغاسيون، ولا اون برينسيپ اي بيرسون سيفيل اولا كوميرسون عنده دي دروا اي دي زوبليغاسيون، يعني اللي عنده حقوق وعليه واجبات. من بين الواجبات ديال لي كوميرسون هما لي زوبليغاسيون ديال الكوميرسون كاينين ثلاثه. كاينه ليماتريكولاسيون au registre de commerce, l'obligation de tenir une comptabilité et l'obligation d'ordre financier. بالنسبه ليماتريكولاسيون au registre de commerce يعني ان اي كوميرسون باش يتعتبر كوميرسون خصو يكون ايماتريكولي في لو ريجستر دو كوميرس، يعني خصو يكون مسجل في الريجستر دو كوميرس، يعني السجل التجاري. هذا السجل التجاري كتلقى فيه اي كوميرسون في واحد الدوله كتلقاه مسجل في هذاك السجل التجاري. يعني الكوميرسون باش كتعرفوا كوميرسون كيكون مسجل في هذاك يعني في ديك السجل. اول حاجه شنو هي لا ديفينيسيون ديالو؟
Le registre de commerce, يعني السجل التجاري, c'est un support de publicité destiné à faire connaître l'existence, les caractéristiques et le devenir des établissements de commerce. يعني هاد السجل التجاري هو un support de publicité, يعني هو واحد لو support de publicité, واحد الوسيلة اللي كنستعملوها pour publier l'existence ديال واحد لا سوسيتي. مثلا باش نعرفوا باللي واحد الشركه راها كاينه كتكون الاسم ديالها مسجل في السجل التجاري. باش نعرفوا اول حاجه الاسم ديالها كنسجلوها في السجل التجاري باش نعرفوا الاسم ديالها، باش نعرفوا لي كاركتيرستيك ديالها اي لو دوفونير ديالها. يعني كنعرفوا مثلا شحال عندها في الكابيتال، شحال عندها في شيفر دافير، شحال لي سالاريي ديالها، شحال لا ديوري ديكزيستانس ديالها. بزاف الحاجات كنعرفوهم، بزاف المعلومات كنعرفوهم على ديك لا سوسيتي من خلال الريجستر دو كوميرس. وبالنسبه هاد الريجستر دو كوميرس كيكون اورغانيزي بواحد كيكون يعني مرتب بواحد الطريقه معينه. كيكون عندنا اليا دي ريجستر لوكال اي اون ريجستر سنترال. الريجستر لوكال يعني هما ديك السجلات المحليه. السجلات المحليه يعني مثلا في كل مثلا في المغرب كاين 12 جهه، مثلا كل جهه غيكون عندها واحد السجل تجاري معين كتسجل فيه لي سوسيتي اللي كينتميو لهذيك الجهه. لي ريجستر لوكال كيكونوا بزاف على حساب شحال الدوله دايره من ريجستر لوكال. اللي في المغرب هذا التقسيم اللي كاين، الريجستر لوكال كيكونوا بزاف. اما ريجستر سنترال كتكون وحده، كتكون ريجستر دو كوميرس وحده اللي كتسمى ريجستر سنترال، كيتسجلوا فيها لي ديكلاراسيون ديال لي سوسيتي في يعني في المغرب كامل كيتجمعوا في هذيك الريجستر سنترال. داكشي علاش مسميه سنترال، حيت كتسونتراليزي ديك لي ديكلاراسيون اون ريجستر دو كوميرس. بالنسبه لي ريجستر لوكال كيكون فيهم دو تيب، كاينه دو تيبولوجي، كاين الريجستر كرونولوجيك والريجستر اناليتيك. الريجستر كرونولوجيك ديك لي سوسيتي كيكونوا مرتبين على حساب شكون اللي تسجلت الاولى وشكون اللي وراها يعني دين مانيير كرونولوجيك، مرتبين على حساب الزمن، على حساب الوقت فوقاش تسجلوا. بالنسبه للريجستر اناليتيك كيكونوا لي ديكلاراسيون هكا كلاسي بار دوسيي. يعني كيكون كل سوسيتي في الريجستر اناليتيك عندها واحد الدوسيي ديالها، واحد الدوسيي خاص بها فيه المعلومات على ديك لا سوسيتي. بالنسبه للريجستر سنترال اللي قلنا كيجمع لي ديكلاراسيون اللي كاينين في البلد كامل، كيجمع لي ديكلاراسيون اللي كاينين في لي ريجستر سنترال كاملين اللي كاينين في الدوله، يعني في المغرب. فيه جوج ديال لي تيب، فيه ريجستر بور لي بيرسون فيزيك و ريجستر بور لي بيرسون مورال. بالنسبه للبيرسون فيزيك ماشي اوبليغاتوار عليهم، هذه واحد المعلومه، ماشي اوبليغاتوار